بعد سقوط الطائرة الإثيوبية من 3-4 أيام بدأ العالم ياخد قرار ضد هذه الطائرة، طائرة بوينج 737 ماكس. طائرة حادث، كل من كانوا على متن الطائرة الإثيوبية ربنا يرحمهم، ومنهم 6 مصريين. طيارة واضح انه فيها مشكلة فنية، يعني فيها مشاكل فنية، لأنه ده تقريبا الحادث الثاني لهذه الطائرة خلال 5-6 شهور. الطائرة اللي قدام حضراتكم، الطائرة دي النهاردة مصر النهاردة أعلنت، قررت منع عبور وهبوط وإقلاع طائرات بوينج 737 ماكس، اللي هو النوع ده. مصر قررت لا يعدي المجال الجوي بتاعنا ولا ينزل عندنا، ولو في طيارة موجودة على الأراضي المصرية مش هتطير. الأمر المهم كمان، الحمد لله إن احنا عندنا في مصر هذه الطائرة غير موجودة. يعني مصر للطيران لا تمتلك هذا الطراز من الطائرات، فمش موجود عندنا في مصر للطيران. ومصر للطيران ليس في خطط بتاعتها تحديث الأسطول بتاعها اللي بيتم حاليا إنها تعاقدت على هذا النوع من الطائرات. ده رقم وغير مسجلة تاني، يعني حتى الشركات المصرية لا يوجد لدى الشركات المصرية أيضا هذا النوع من الطائرات. يعني هذه الطائرة غير مسجلة في السجل المصري للطائرات. يبقى احنا كمصر لا نمتلك ولا عندنا ولا حد يمتلك هذا النوع في مصر، وبالتالي الحمد لله وضع الطيران عندنا في مصر آمن تماما. ده رقم 1. رقم 2، مصر للطيران بقول الطائرات اللي عندها الحمد لله بسم الله ما شاء الله طائرات آمنة، يعني فيها الثقة. شركات الطيران المصرية أيضا طائرات فيها الثقة غير موجود بها هذا النوع، هذا الطراز من الطائرات، اللي هو النهارده العالم كل دول العالم من الشرق والغرب، يعني بتكلم على دول الخليج، السعودية، الإمارات، البحرين، كله منع هذه الطائرة إنها تعبر أو تنزل أو تبقى موجودة. لبنان نفس الحكاية، المغرب العربي كله منع، البرازيل، كل الدول منعت إن الطائرة دي تبقى موجودة أو تنزل أو تطلع أو يبقى عليها ركاب أو الكلام ده كله. الدولتين الوحيدتين لحد دلوقتي اللي قالوا عندنا ثقة طبيعي أمريكا، لأنه دي الشركة بتاعتهم أمريكا، والتابع ليها كندا. يعني الدولتين الوحيدتين في العالم اللي قالوا احنا ما زال عندنا ثقة في هذه الطائرة أمريكا وكندا. الطائرة دي عايز أقول لكم شركة بوينج النهاردة اليوم خسرت 24 مليار دولار خسائر تتعرض لها بوينج اليوم. النهارده تم الاعلان عن هذا الرقم. رئيس ترامب النهارده كلم رئيس مجلس اداره الشركه، لانه بقول لكم خسائر رهيبه. عندهم 5000 طلب على هذا الطراز. هذا الطراز بداوا يشتغلوا عليه اوتار اعتبارا تقريبا 2017 و2017 وعندهم كمان زي ما بقول لكم 5000 طلب على هذا النوع، ولكن تم تجميد تصنيع هذه الطائرة لحين الفحص الفني للصندوقين اللي تم استخراجهم من الطائرة والعثور عليهم، الطائرة المنكوبة، وهيتم فحصهم ومعرفة ايه الاسباب. ولكن قال لك انه كمان الطيارين الامريكيين قالوا ان احنا قدمنا شكاوي كثيرة على بخصوص نظام عمل الطيار الآلي اثناء الاقلاع. فقال لك ان احنا قدمنا شكاوي كثيره عن انه في مشكله في الطيار الآلي اثناء الاقلاع، وبالتالي ما حدش فحص ولا حد سأل فينا. ويبدو انه هيتم فتح تحقيق خاص بهذه الطائره. وقالوا انه مقدمه الطائره بتنحدر بشكل مفاجئ بعد تشغيل نظام الطيار الآلي. فده اللي ادى للمشكله، لانه حتى في اثيوبيا قال انه لحظه الطيران انه حصل شكوى من الطائرة، ولكن ما عرفتش الطائرة ترجع مرة أخرى. في نفس اليوم أعتقد حصل في إحدى الطائرات أيضا، ولكنها تمكنت أنها تعود إلى المطار اللي أقلعت منه. مش يعني